كل الذي جعل الكنانة كلها سجنا وبات الشعب شر سجين. يا ذئب غدر نصبوه راعيا والذئب لم يك ساعة بأمين. يا من أسأت لكل من قد أحسنوا لك دائنين فكنت شر مدين. يا من زرعت الشر لن تجني سوى شر وحقد في الصدور دفين. سيزول ملكك يا ظلوم كمن قضت دول أولات عساكر وحصول. ستهب عاصفة تدك بناءه دكا وركن الظلم غير ركين. ماذا أفدت وقد بذلت من القوى والمال بالآلاف والمليون. أرهقت أعصاب البلاد ومالها ورجالها في الهدم لا التكوين. وأدرت معركة تأبدد نارها مع غير سكسون ولا صهيون. أظننت دعوتنا تموت بضربة خابت ظنونك فهي شر ظنون. إنا لعمري إن صمتنا برهة فالنار في البركان ذات كمون. بليت سياطك والعزائم لم تزل منا كحد الصارم المسنون. إنا لعمري إن صمتنا برهة فالنار في البركان ذات كمون. تالله ما الدعوات تهزم بالأذى يوما وفي التاريخ بر يميني. ضع في يدي القيد ألهب أضلعي بالصوت. ضع عنقي على السكين لن تستطيع حصار فكري ساعة أو نزع إيماني ونور يقيني. فالنور في قلبي وقلبي في يدي ربي وربي ناصري ومعيني. سأعيش معتصما بحبل عقيدتي وأموت مبتسما ليحيا ديني.